السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده ان شاء الله باحسن الاحوال. نتمنى تكونوا كدوزوا هذا رمضان بخير وعلى خير وعواشكم مبروكه ورمضان مباركه بالصحه والراحه ان شاء الله باش تمنيتوا والصحه فطوركم الخوت. اليوم بغينا نديروا واحد الطويجين ان شاء الله، بغينا نوريكم ان شاء الله يعني عاوتاني الطويجين ديالنا كي غادي نديروا ان شاء الله. واحد الطويجين بالحوت غادي يجي يا سلام، غادي يجي يا سلام. يعني طويجين صغيور ان شاء الله، وغادي نديروا هاد الطويجين ان شاء الله، وغادي نمشيو ان شاء الله للكوزينه وغادي نديروا الطويجين ديالنا. ما نطولش عليكم الفيديو، نتمنى اللي اول مره كيشوف القناه يهودي يدير واحد سبسكرايب وخلي لنا شي جيم ان شاء الله وشي كومونتير زوين، وتشوف على داك الكومونتير، تشوف عليكم على الكومونتير اللي دازوا كومونتير زوينات، تشوف عليكم بزاف بزاف، شكرا لكم بزاف. والمهم الخوش، ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو، نتمنى كملوا الفيديو حتى التالي ان شاء الله، ونمشيو الخوت للكوزينه ان شاء الله ونديروا الطويجين ديالنا ان شاء الله ويتوب عليكم. الخوش اليوم ماشي انا اللي غادي ندير الطويجين، صاحبي ديالو السي الياس، ما عمركم واقيلا شفتوه معايا في الفيديو اللي فات، كان يدير الشهيبات وراكم عارفين، واليوم غادي يدير الطويجين ديالو. غادي نشوفوا الطويجين ان شاء الله كي داير، واخا عمرو واقيلا دارو ولا ما نعرف ديال هذا الحوت. المهم جبنا واحد الحوت كبير ان شاء الله، ان شاء الله بجود رب العالمين اللي تشوفوه. غادي نديروا شي طويجين يا سلام. نخليكم مع الياس، ها هو غادي تشوفوه، او يقشر بصله ولا يقشر بطاطا. ها هو نخليكم ان شاء الله واحد الكلمه عاوتاني السي الياس. ها يلا سلم على الدراري. ها السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم عندنا. اللي بغى يفطر مرحبا، اللي شي حاجه نصيبوها له مرحبا، يخليها لنا في كومنتير، المشكله. اليوم كما قال لكم الصديق غادي يصور لكم واحد طاجين بالحوت ان شاء الله، والصراحه ما عمري طيب بالحوت، نجيكم ليشا اول مره غادي نصيبه. كنا نصوبوا بالدجاج، صوبنا باللحم، صح اليوم تهينا الحوت غادي نصايبوا الحوت ان شاء الله. وكما كتشوفوا الدراري هو هذا الحوت، ها هو حوته كبيره قطعتها، نسيت ما باش نصورها، نسيت يعني نصورها لكم. المهم شرملتها هي مصايبه، ها هما الطروفه ديالها غادي تشوفوهم. ها هو يعني الحوت الكبير ولا ما عرفت كي سميتوه الحوت، راكم عارفين. على ما طونه صاحبي، ما طونه ماشي الطون، هذا وقيله البوري ولا كي سميتوه. المهم ها هي كبيره الحوت، فيها 4 ديال الطروفه. صح نطلعوا بها ان شاء الله شي طويجين زويون، نسحروا به ونفطروا به، ياك ولا لا؟ واه يكفي ان شاء الله. حيت راه حوجه كبيره، حوجه كلها غادي نديروها هما الطروفه الحوت، غادي نديروهم كلهم، يعني حوجه كلها حنا قربناها وغادي نديروها ان شاء الله. ونشوفوا ان شاء الله غادي صايبنا سي الياس الطويجين، ونشوفوا الطويجين كيفاش غادي يطلعوا ان شاء الله بجهد ربي العالمين. ودابا الخوت راني نعصروا واحد شويه ديال التشين، ها هو واحد العصير ديال التشين ان شاء الله، ونتلاقاو ان شاء الله مع الطاجين. وعلى ما يصايبنا السي الياس طاجين، وغادي نوريكم الطاجين ان شاء الله كيفاش غادي يطلع. غادي يطلع داكشي واعر ديال بصح، داكشي زويون ديال بصح. المهم دابا غادي نقطعوا هاد التشينات هذا ان شاء الله، نديروا شي عويصار، وان شاء الله نشوفوا الطويجين كيفاش غادي يطلع. حتى هو تمك اصاحبي راه فيه عرام ديال اللحم. لا هذا نصدر بقى بها الطاجين. نقولوا بسم الله على بركة الله. كما انتم تشوفوا خوتنا، حنا رانا مقطعين البصلة دواور هكا في الطاجين، هاهي راه مقطع دواور، كاين اللي يبغي هكا دواور، كاين اللي يبغي يقطعها طريقات صغار ماشي مشكلة. المهم البصلة هي اللي كتجي لتحت، هي اللي كتكون عندها في الطاجين. نزيدو معاها شوية ربيع، تا هو نقطع طريقات صغار لتحت. عرفتي نصيدها انا هادي باللحم، هادي نصيدها في الواد هذا راني عاقل عليه. اما صاحبي واش بغيت انت تقول للناس كناكلوا الحد ديال الواد صاحبي؟ حماق شويه. الحب ديال الواد راه كاين بوزه، بوزه ما عندهاش البحر، عندها غير السد. وهذا راه الحب هو اللي كيكون في الواد. بالضبط انت صيدتو ولا كيفاش؟ عمري ما صيدتو اخويا بصراحه الله. رانا نصوبو، وحنا رانا مريقلين في الطاجين كيما راكم تشوفوا خوتي، ها هو الجنب كاع الحساب، وقعنا فين نزيدو الراس. بركه الراس ما عندوش نديروها هنا. الله ديرها، الله صاحبي. اشوف الرسول راه حيد كلشي يا صاحبي، شوف حيد.
الخوت يقولوا لي واش ما عمركم شفتوا الحوت كيتدار فوق البصله؟ هذا راه حماق الله الا حماق. هذا راه ما طاجين ما والو، كنديروا الحوايج ديالنا البصله وداكشي البطاطا وداكشي عاد كنديروا الكرعه الفروديه كلشي عاد كنديروا. عاد كنديروا ديك الساعه الحوت. والله ديروا فيها البطاطا كلشي. ها هو. يلا نزيد الطاجين. والخوت كما كتشوفوا راه الياس بغينا نعطيناه الطاجين هذا راه ما عرفتش يصايبوه حيت عمره ما صايبه. وما يبقى يخربق تما يدير الطاجين ديال الحوت في الاول. الحوت راه الا درتو على البصله راه غادي تحرق، راه ما غاديش يبقى منه ماشي بحال. والحوت راه تكفيسه يعني خصك ديرو هو التالي، ضروري ديرو هو التالي. يعني ما يمكنش دير الحوت هذا ديرو فوق الطاجين هذا ديرو فوق البصله ودير عليه الحوايج، حيت الحوت كيتكفيسه ماشي بحال الدجاج. المهم غادي نديرو بالطريقه ديالنا ان شاء الله ونشوفوا ان شاء الله كي غادي نديرو. نبداو بالبصله بالبطاطا ان شاء الله هي الاولى. غادي نسدفوا البطاطا ونديرو بحال هكا البطاطا. المهم نسدفوا البطاطا ديالنا يعني غير دابا نديرو القرعه وداكشي ديالنا. والحوت غنخليوه هو التالي ان شاء الله، هو التالي غادي نخليوه الحوت. حيزو ما تزيدش. زيدو شويه. جاي زيد. غادي نبقاو ندابزو هكا، هو يقول لي دير الحوت وانا نقول له ما نديرش الحوت. غادي تلقى المغرب ما شفتو نتوما ما نتوما شفتو طاجين ما حنا فطرنا وما نعرف داك الساعه كي غنديرو. هو المهم صايبنا بحال هكا طاجين يعني ساهل وداكشي بالزربه. ودابا غادي نديرو وانتوما الخوت قولوا لنا هذا الراس هذا واش كنرميوه ولا نصايبوه. انا المهم غادي نصايبو اليوم، ها هو نصايبوه حيت يبان لي فيه شويه ديال اللحم ما غاديش نقدر نرميوه هكا كله. وهاد الحوت دابا غادي نسدفو هذا هنا، غادي نسدفوه كله ان شاء الله بحال هكا. كتشرب المرقه ما كتطلعش فوق الحوت. واش الخوت يقولوا لي عمركم شفتي شي قصبار يديروه لتحت؟ السي الياس راه دارنا القصبار هو اللي لتحت من تحت البصله على الطاجين مباشره وعاد زاد عليها البصله. واه هذا هو الطياب ديال السي الياس. والله عرفتي انا وبيني وبينكم راه ما كيبغيش، قال لك ما تحشموش في الفيديو اصاحبي. قال لك ما تحشموش في الفيديو. هذه ماشي خدمه، قال لك هادشي هذا ماشي خدمه هذه اللي كدير. خلينا راجع. تصبر ضروري تسجل التحيه والثومه هذاك راه طاجين ماشي كوكو طازه باش ترمي. بغينا نتحطوا انا وياها نتحطوا عليها نديروا واحد 100 درهم نتحطوا عليها ونشوفوا واش عمركم اخر شفتوا الصبار كيجي من تحت يعني من تحت البصله. ماشي من تحت البصله فوق البصله. لا شي درجه من تحت البصله اسمح لي. لا اسمح لي البصله. ودابا غادي نديروا العطريه يعني عندنا ديجا الحوت راه مكرمل وغادي نزيدوا العطريه باش ديك العطريه تدخل في البطاطا وداك الشيء يعني تدخل في الخضره. هذه الملح شويه ديال الملح وهذه حبه كحله نديروها بيدينا بحال هكا ونديروا شويه ديال الكمون وهذه واحد الليمه غادي نعصروها عليها هي. ديال الزيت الروميه وغادي نزيدو هاد شويه زيت ديال البلديه ضروري. المهم هذا هو طاجين الخوش ها هو باش تشوفوا ها هو صايب. المهم نبلعو غادي نديرو يطيب غادي نزيدو الماء نسينا هذا. والماء ضروري يعني باش يشرب في خاطره باش ما يتحركش باش يطيب في خاطره يعني نديرو واحد النص ديال الكاس ديال الماء باش يطيب في خاطره غنقصو عليه ان شاء الله باش نجيبوه مع المغرب قد. دابا تقريبا باقيه شي 45 دقيقه للمغرب ولا المهم باقي داك 50 دقيقه ولا ان شاء الله للمغرب غادي نديروه هكا. وكلشي اللي عنده على هذا راني صايبته بيدي انايا هذا راه تهرست لي داك الكحله اللي كتكون هنا وصايبته بيدي بصح جاتها داك الشيء واعر. فنان فنان. المهم هذه عندها واحد المرور لداخل كتزيرها بحال هكا زيرتها جيتها غسلتها وزيرتها وباش ما نرميوهاش. ويشوف عليكم نتمنى يعجبكم الطاجين ان شاء الله. ودابا غادي ندوزو الحوايج ان شاء الله ندوزو الحوايج الاخرين مازال العصير مازال اتاي هو واجد عاوتاني
ندير النعناع. هو واجب. المهم ندوزو نديرو حوايج اخرين ان شاء الله. مازال نعاود نديرو شي سلطه، نديرو شي حاجه، شي حويجات باش نفطروا بهم ان شاء الله. ما غاديش نديرو الطاجين، لان الطاجين انا ما كناكلوش في الفطور، يعني كناكل لي واحد الحاجه اي واحد شويه قليله، خصني ضروري يعني داك العصير ولا شي حاجه خفيفه. المهم نتمنى يعجبكم هذا الشيء الخوت، وما تنساوش تخلي لنا شي جيم وتخلي لنا شي كومونتير ويتوب عليكم. المهم دابا غادي نطيبوا الطاجين ديالنا ان شاء الله، ومن مور ما يطيب غادي نوريكم الطاجين كيفاش طاب كيفاش جا ان شاء الله. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. نقدر نهزو الطاجين شوف صافي. سير على بركه الله. روح شوف النار واش راه متصاوبه. ودابا رانا شي حوايج اخرين نديروهم. نديرو عصير ان شاء الله، نديرو شي عويصه يكون واعر صح. نقطب غادي نديرو سلطه واخا. المهم دابا غادي نجمعوا الطبله ان شاء الله، غادي نجمعوا الطبله. ودابا غادي نديرو ان شاء الله شي عويصر بالخوخ ان شاء الله. غادي ندير شي عويصر بالخوخ، وضروري العصير راكم عارفين كلشي، يعني المائده المغربيه ضروري كيكون فيها عصير، يعني راكم عارفين كلشي. اي مائده مغربيه معروفه بالعواصر. سيرتو في هذا الوقت يعني كيجي لنا داك الخوخ مزيان، كيجي كلشي مع رمضان الكريم. كما يقولوا رمضان يدخل رزقه، وهذا هو رزقه. الحمضيات يسموه خوخ ومشماش. ونصح لكم وإلا عجبكم الفيديو الخوت ما تنساوش تخليو واحد الجيم. والسي الياس قال لك تا هما دعموه، تا هو راه باغي يدير شي قناه ديالو ان شاء الله، راه غار مني بغا يدير شي قناه. بصح ما غاديش نصوركم الطوال ديال الخوت. يلا طاجين ولا السي الياس قال لكم غادي يدير لكم واحد الفيديو ان شاء الله، قال لكم غادي يدير لكم قناه ديالو، غادي تدخلوا عنده غادي تشوفوا القناه ان شاء الله، غادي يدير فيها روتيني اليومي ان شاء الله. قال لك غادي يدير لكم روتيني اليومي ان شااء الله، غادي تشوفوا عنده روتيني اليومي وداك الشيء راكم عارفين. ياك الياس غادي دير روتيني؟ نديرو الروتين اليومي، بصح غادي تكون شي حاجه هاي زينه، شي حاجه الناس اللي كتهرب منها وكتمشي لها. وقال لك روتيني اليومي غادي دير شي حاجه طوب، يعني خير من هذاك اللي كتشوفوه، يعني شي حاجه واعره عليه. يعني كيف هو اصلا ما راش فاهم داك الروتين اليومي، عمره ما شافه واقيلا، راه ما عمره شاف داك الروتين اليومي، باغي يديرو لكم هو ان شاء الله. الروتين اليومي كيبقى يلعبوا مسير ديالهم غير بالبيت، يبقى يمشي من النار. صح ما فيش الثلاجه وداك الشيء، ما غاديش يبان لكم الثلاجه وداك الشيء ديالها. لا ندير لكم الروتين اليومي خاص. هو يدير لكم السياق، يدير لكم شي حاجه بحال هكا ان شاء الله، راكم عارفين. الصحراء خاوي ما فيه والو. قال لكم يدير لكم الروتين اليومي غادي ديروه في السطح، ما غاديش هنا في الدار، يديروا في السطح باش شي واحد يشوفوه. ولا في الشارع. عطيني داك الحليب. هو نديرو الروتين المهم الخويا نديرو شي عصير ان شاء الله نبردو به. ولا لاحظتوا ديما كتشوفوني انا الحوايج كلشي كنصايبهم يعني مريح، ديما كرسي، وكنقول علاش يعني ما كيصايب كلشي واقف. خوش انا كنخدم من 9 ديال الصباح حتى 5 ديال العشيه، يعني نمشي نخدم، كنجي مع 5 ديال العشيه، كنجي بديك حتى النهار الخدمه ديالي النهار كله وانا واقف، ما كنريحش كاع يعني تقريبا، ما كنريحش كاع، عندي خدمه بزاف راكم عارفين. انا واخا داير الحاج الصحي كندير الحاج الصحي غير بالليل ماشي بالنهار راني كنخدم يعني ضروري الخوش. وكنجي عيان ما كنقدرش نبقى واقف، يعني جوج سوايع خصني ضروري نخدم وانا قاعد، هذاك الشيء علاش كنقول بزاف. والمهم الاشياء الخوت هو نتمنى يعجبكم الفيديوهات ديالي اللي كنديرو ان شاء الله، وكما كنوعدكم غادي نشوفوا ان شاء الله فيديوهات معنا ان شاء الله جدادين، ونديروا فيديوهات برا ان شاء الله، نمشي هذا ان شاء الله ونديروا فيديوهات جداد وبزاف. المهم عندنا فيديوهات متنوعين، ما انا ما شفتش شي حاجه وحده ولا اي حاجه بانت لي، اي حاجه طاحت لي على بالي غادي نديرها لكم ان شاء الله. ونتمنى الخوتيات تدعموني ويتوب عليكم كاملين، وكنحبكم كلكم كلشي. ودابا غادي نفوتو ان شاء الله نديرو حوايج حيتاش ما بقاش بزاف، بقات واحد 20 دقيقه ولا 10 دقائق والطاجين الخوت ها هو كيطيب، ها هو دابا كيولى شوف يعني راه قريب ما بقالوش بزاف ان شاء الله راه يطيب. ومن غادي يطيب ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش غادي يجي داكشي زوين ديال بصح. تخيل معايا نضرب شي طاجين بحال هكا في الفطور، يا سلام داكشي واعر. ها هو السي الياس عاوتاني صايب لنا واحد السليطه
ها هي سلطه واعره يعني بالبيض والزروديه وداكشي مسلوق والكاشير والمطيشه والبطاطا والبصله، داكشي واعر ديال بصح، داكشي زويون. والله يعطيه الصحه. قولوا له نتوما، قولوا له الله يعطيك الصحه في كومونتير باش يبقى يدير لنا دائما بحال هكا ان شاء الله. شوف عليك هاي قال لكم صاحبي انا نعكزه، ما حنا نصور لكم حويجات زينين، راه الله يحسن العون باش متوافر من الصباح حتى العشيه، وعاد تجي تصوب فطور راسك راه شويه واعر. اذا الخوت راكم شفتوا معايا في واحد الفيديو، راني درت ديجا شفتوا درتو في واحد الفيديو. اللي ما شفتش الفيديو يولي يشوف الفيديو، وقيلا جوج فيديوهات قبل كنت درت المايونيز. المهم بالنسبه للمايونيز اللي بغا يديرو يعني خصك كاس ديال الزيت بحال هكا، وتبقى تدير له كل مره تدير شويه حتى تحصل على الشكل اللي بغيت انت. بغيتو خفيف بغيتو قاصح، انا نبغيه ما بين وبين شويه، يعني ما خفيف ما ثقيل. يعني باش كنديرو حنا غير كنديروه فوق السلطه، ديك السلطه يعني كنديروه فوقها. ودائما يعني مايونيز انا كنديرو في اي حاجه، يوميا تندير مايونيز تقريبا. وهذا هو الخوش. واللي بغى يعرف كيفاش يعرف يعني المقادير ديال داكشي ديال المايونيز يولي الفيديو، واحد فيديو وقيلا قبل ما عقلتش، المهم واحد جوج فيديوهات قبل، ويشوف الطريقه كيفاش كنديروا تما المايونيز ويصايبو. وداكشي ساهل الخوش، ماشي شي حاجه يعني ساهل، كلشي ساهل. يعني الحاجه من دير فيها راسك اي حاجه ديرها بالزربه بسهوله، كلشي ديرها يعني. وهو الخوش كيفاش كيجي، المهم كيجي زوين. المهم انا كنبغيه هكا شويه، كنبغيش ثقيل، يعني بغيت تزيد تقليه شويه كتزيد بحال هكا، وتزيد شويه ديال الزيت. يعني كل ما زدتو الزيت كيزيد يسقى شويه الزيت، يعني خصك تبقى غادي معاه شويه بشويه. المهم غادي نزيدو، قال لي خفيف بزاف، نزيدو له شويه الزيت ونزيدو ندورو عليه واحد شويه، وغادي يطلع داكشي واعر زين ان شاء الله. المهم دابا راه زايد خاطر شويه هكا كيما راكم تشوفوا. انا نبغيه خفيف بزاف هكا، يعني باش كيدخل يعني في السلطه وداكشي ما كيبقاش يعني ملي كنديروا الفريت وداكشي نبغي نديروا الفريت ولا شي حاجه بحال هكا كنديروا شويه قاصح، بصح السلطه كنديروا باش كيدخل في السلطه، وراكم عارفين الخوش. وهذه هي السلطه اللي قلت لكم. يعني هاد المايونيز كنديروها فوقها بحال هكا، كتجي زوينه بحال هكا، داكشي يا سلام، داكشي زوين. ها مستر شافا هاد المره، هاد العام غادي نمشي ان شاء الله مستر شاف. داكشي واعر وتيجي يا سلام. ولا شاف بوراك، هانتوما تشوفوها الخوت، يعني كوبيتها كلها. ودابا الخوت رحنا وجدنا كلشي الفطور. ها هي المائده كما غادي تشوفوها، ها هي كلشي وجدنا. كاين هذه الحرشه، هذه الفريت اللي وجدناها، السلطه اللي وجدناها، هذه مسمن. المهم كاع الحوايج ديالنا هنا، العواصر ديالنا كلشي واجد، يعني خصنا غير نفطرو. ومرحبا بكم الخوش، وكنقول لكم صحه فطوركم، وصحه فطوركم، وحقكم في الجنه ان شاء الله. والطاجين مازال ما طيبش، يعني من غادي يطيب غادي نوريكم الطاجين عاوتاني ان شاء الله ضروري، حيت الطاجين راه باقي على البوطه ان شاء الله، وغادي نوريه لكم اخوش من غادي يطيب، ونقول لكم بالصحه فطوركم. وهذه هي المائده ديالنا كما شفتوها، يعني على قد الحال. الحمد لله داكشي اللي قدينا عليه صايبناه، وديما هكا يوميا يعني كنصايبوا داكشي اللي قدينا عليه. ونتمنى الخوت يعجبكم هذا الشيء هذا، فيديو جاي ان شاء الله. ونقول لكم الصحة فطوركم، ورمضان مبارك الخوت، رمضان مبارك وعشركم مبروك الخوت. ونتلاقاو في فيديو جديد، ونقول لكم السلام عليكم وتهلاو في راسكم.